جديد ومره اخرى في لاشين ديالنا وديالكم شين دورا ستايل. اليوم البنات قبل ما ندخل في الموضوع ديال الفيديو ديالي بغيت اول حاجه نتمنى ان هاد الظروف تكون كدوز عليكم مزيان هاد الفتره تاع الحجر الصحي، ونتمنى انكم ما تكونوش كتحسوا بالملل، لاننا في صراحه هاد الفتره دخلت وخرجت ليكم في الهضره بزاف بصراحه. كواليس. ودابا البنات بعد ما جمعنا البيمو ديالنا مزيان بهذيك هذاك الخليط اللي زوجت معاكم، سرحتو فوق المول ديالي بهذه الطريقه كما كتشوفوا، طلعتو على الجوانب حتى هو، وغادي ندخلو للثلاجه باش ترتاح باش يرتاح ويشد راسو. وغادي ندوز معكم المقادير ديال لا كريم ديالنا. ودابا البنات غادي ندوزو المقادير ديال لا كريم ديالنا. لا كونتيتي كتبقى اختياريه على حسب عدد الافراد كيف ما ديجا قلت. غادي نحتاج فيها ربع لتر حليب، عندي هنايا كريم باتيسير ملعقه ونصف، ملعقه كبيره ونصف تكون عامره شويه. عندي هنا الروح تاع الحامض، لا مكانش عندكم تقدروا تستغناو عليها، هذه غير اختياريه. عندي هنا قشور الحامض وسكر سنيده على حسب الذوق. غادي ناخذ الكاسرونه ديالنا. دابا البنات غادي ناخذ الكاسرونه ديالنا، غادي نوضعوا فيها كريم باتيسير ملعقه ونصف، غادي نضع فيها غادي نوضعوا كريم باتيسير البنات. غادي نضيفو، كنعتذر على الصوت راه اختي خدامه كتعجن حدايا. غادي نضع قشور حامض، ليش غصب مسمى قولي من حد كتسمع. وراني حاجه غادي نضع سكر سنيده كما قلت على حسب الذوق، غنضع ملعقه كبيره ونصف، غنضع ربع لتر حليب، خلط المكونات ديالي مزيان. غنضيف عليهم روح حامض رأس ملعقه صغيره. غنخلط المكونات ديالي كامله مزيان ونرجع معكم. ودابا البنات غادي نوضع الخليط ديالي على النار حتى ياخذ القوام ديالو ونرجع معكم. دابا البنات بعد ما وجدت لا كريم ديالي كيف ما كتشوفوا هذا هو القوام ديالها، غادي نجبد البسكويت ديالي اللي ديجا وضعت في الثلاجه وغادي نوضع عليه هاد لا كريم. ودابا البنات هذا هو الشكل النهائي ديال لاطاغ ديالنا، كتجي بنينه وبزاف ورائع من حيث المذاق. كيف ما كتشوفوا معايا زوقتها من الفوق بالكوك ولي طرونش ديال الحامض وشويه النعناع. نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. الى عجباتكم دعموني بلي لايك، متنساوش تابوناو معايا، خليو لي دي كومونتير. بسلام عليكم.